الو. الو نعم، السلام عليكم. السلام، مرحبا بك. واش راك تعبان؟ لاباس. والله الحمد لله، غيبه. الله تغيبك، مرحبا بك. انا بلت خلاص لينا في الديار. وكيفاه؟ اسمع يا اردن، ولا غير ملي صرفت هذاك تونس عندها قريب عام ونص، غير فرحت لك بزاف. شنو اللي راح لتونس؟ اللي قال له انا ماشي باباك، شوف باباك يجي يديك. قال له انا ماشي وليدك مسكين. ما دار ال change، ما دار والو، راح direct. اي واش راح دير، واش راح دير؟ قال لك سبيرا سبيرا. يا اربان وانا راني معاك، ظالم ولا مظلوم. الله يحفظك، صحيت. واش راكم؟ ولا غير مع البرد رانا. يا اربان ولا غير عيطت لك على الموضوع باش ما نطولش عليك، نحكي لك على حكاية صارت في الحومه. بصح هذه ماشي شابه، نحكي لك اخرى. عندنا واحد صاحبنا واسمه فضيل الله يرحمه. هذا كان عنده la génétique حاشاك تاع الكلاب، هو يسرق الكلاب. spécialité تاعو هو. spécialité، يرقد مع الكلاب. ايه. يبات مع الكلاب، ياكل مع الكلاب. فضيل الله يرحمهم، كاع يعرفوا الناس كلها نعرفوا اسماعيل. واحد الخضراء، واحد جارنا جاب كلب واعر. ولادو الصغار قال لهم يتربى معاك، بدا يكبر. قال بعده في الليل قالوا له يا بابا سرقوا الكلب. وهذا باباهم ذاك الله يرحمه ذاك الوقت commissaire. قال لهم يا ولدي ما تبكوش، كانوا صغار، قال لهم دوك نشوف لكم الكلب تاعكم. خرجوا لي الحومه، راح الفوضيل. قال له يا فوضيل، قال له شوف، قال له كاين الناس سراقين، قال له الناس سراقين، قال له غير شي سراق. قال له سرقوا لي chien berger allemand. قال له يا فوضيل لو كان تقول لي سرقه ونعطيك 200,000. قال له يا الحاجة دي عليا 4 ساعات جابوا من وذني. والله غير صح. بعد الخبر ست مراة جاوريه demi قدامنا في الحومه. مخليه كلب على ال sac تاعها. واش دايرة؟ عندها طوموبيل فيها لداخل الكلب. ومخليه دوزانها. الكلب يعس على الدوزان. وراحت مشعة في البلدية ولا تسوق. راحت la police، قالت له، قالوا له واش سرقوا لك؟ قالت له portable ما سرقوا دراهم، هذاك الوقت ما كانش portable، قالت له ما سرقوا ال portefeuille، ما سرقوا الصياغة، سرقوا الكلب اللي حطيتو يعز. قال ما تغميش فوق جيبوه. هو في الغابة عندنا في الحويل وفي ال biberon. والله غير نحكي لك غير صح. عطالو الحنانه، عطالو الحنانه. لا شرينا حليب وطلعونا في الجبل واللي راحوا directly. المسكينة دايرته باش يعس. والله العبد يكتيستي يروح يقول لي عاشق فوقي الكلاب. غلبوا بالحنانه، غلبوا بالحنانه. والله غير سرق الشيء الواعر كاع في الدار. السيد اللي جابو راح ليه قال له direct، ما راح la police ما والو، هبط الفوضي قال له ما تردهوليش وديه cadeau، قول له كيف سرقته. وقال لهم كيف سرقوا؟ قال لهم ما يقولش، ما يهدرش مع العباد، يهدر مع الكلاب. سبحان الله. ويقول لك غير ثقل يديني بريح الحبس. شغل كاع ما تقلقوش كي يدير الحبس ما يدوهش. هو فضيل الله يرحمه. الله يرحمه. على كل حال هذه نعم. صح. toute façon نذكركم سيداتي وسادتي باللي اليوم رانا نحكوا على les cambriolages، اللصوص اللي راكم خايفين يدخلوا لكم للديور. كاين بزاف اللي دخلوا لهم، وكاين بزاف اللي يعني داو لهم دراهم كبار، كاين اللي داو لهم الذهب، كاين اللي مخبي امانه مسكين هذاك واش عنده داوالو، كل واحد كيفاه. ولكن كما قلت لكم هاد اللصوص يتحكموا facilement، oui، la plupart du temps يتحكموا facilement parce que toujours يخلوه عفسه موراهم. وكما قلت لكم الضربة تجيك من عند اللي يعرفك، اللي على بالو واش عندك، هذاك هو اللي تجيك منه الضربة. 021 69 27 27، عيطوا لنا واحكوا لنا وقولوا لنا واش كاين.